نحاه. عمك بلي انا هذه حاير كيفاش حتى ديتها. ان شاء الله الفصل الثاني bien sûr ما نلقاش هذو الكوارث في الاوراق. السلام عليكم يا ودي، دز معاهم وصح في الباك. انا هذه النقطة وجبتها بالزهر، مالا كيفاه كون قريت قداه ندي؟ مالا قد ديتي انت؟ قداه ديت؟ نص. حمار، وش اللي حمار؟ باينة فيك بلي ديتي قد انت تاني بعد. يا ودي وش بيك، انا ديت 15 ونص. هيا الحلو، بصح كي قلت لك وري لي ما حبيتيش توري لي. هيا واش دير بيها انت يا اخي؟ عندك باك، واش ما عندك ما دير بالنقطه؟ ها صح سيدي، وريت لك راح تنجح بيها. السلام عليكم. اي صح، امشي امشي. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. بابا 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 بابا، شوف شوف الدخان خارج من ودنيه هنا. واش راح ندير له؟ الله يسهل عليه. على بالكم باللي voilà خطبة الجمعة. بلع فمك انت، بلع، شكون هضر معك اصلا؟ اقسم بالله على بالكم من نهار بديت نقري في هذه الثانوية، والله درك يبدا يكذب، على بالك jamais قريت قسم كيما نتوما، سبحان الله العظيم. يا ربي، درك اي نفس الهضرة راح تتعاود كل عام. صحة صحة، كي نكون نشرح برك تفهموا عليا واش راني نهضر. ها السيد نفهموا. كون نحكي معاك انت اصلا، انت من عند ربي ما تفهمش. انا نهضر مع الناس اللي قاعدة تقرا معايا وتبع معاي. استغفر الله، كي عدتوا تفهموا برك علاش هادو الكوارث؟ علاه داك نتوما تاع باك، نتوما تاع باك صح، حق ربي كنت تقعدوا بال niveau هذا والله واحد فيكم ما يجيب الباك. يا ربي، والله كون غير قعدت في الدار واش داني جيت؟ بيبي الله قلقني من الصباح هو يندب. A few minutes later. كوارث على بالك، اقسم بالله. السؤال الاول برك صحيح، عمرك ما جبت والو. صح بن عمي، هذاك كيفاش قاعد ينقط. ماذا بكم في العطلة هذه تاع 15 يوم تداركوا اموراتكم وتراجعوا مليح، لاخاطش كنت تبقى بال niveau هذا او لا باك ولا هم يحزنون. يا روح ودي دز معاهم واحد ما طلب برايك. ودرك واش نصلحوا بعد؟ الله نسيت. درك عندنا ال philo. اوه على بالك خدمت في ال philo يا بابا، كاش 16 ولا 17. خدمت ال philo، تخدم في ال philo. على بالك درت له واحد المقالة زفطلني بريق نطح. دوك نشوف الزفطلين تاعك، قصك انت كتب وزغرت. السلام عليكم. فرج فرج فرج، عابك بن وجهو من وجهو يبن فرحان. على بالكم بلي نتوما اصفار. او قلت لك ربي ها نكون تقعدوا بهاد العقلية، ها وجهي لكان جبتي والباك. اغلبية التلاميذ نقاط متقاربة، غير واحد بركة الله ابهرني صح. يا قلت لك وعليا الورقة تاعي هذه باينة ناناك. A few moments later. شوفوا راح نبدا نوزعها. بسم الله. أسامة 9، هيثم 7 بعد، إكرام 7.5، مهدي 6. A few minutes later. وصلنا la finale. شكون اللي مازال ما عيطلوش حقا؟ انا استاذ، انا ما عيطليش. تسمى الورقة هذه تاعك. على بالك الورقة تاعك شفتها البارح، tellement شغل jamais شفت ورقة كيما هذه، بكيت بكيت من الضحك. اي من بعد ايه، تهلاو في روحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة اخرى. Bonsoir ناجي.